السلام عليكم خوتي، ناس سكيكدة، ناس قسنطينة، ما على بالناش البارح جاو جماعة من قسنطينة تبحروا هنا، توفى واحد فيهم، طلعوا كل معاه ال polyclinique مع السيد مخلوعين ومنا خلاو قشهم داوه في ال plage تاع مدوده فجيت بوستيز، خلاو القش تماك، جاو جماعة ما على بالناش داوه ولا ما على باليش. المهم خوتي، يا موي تحشيش التليفون برك قشو ديوه، تليفون برك جيبوه لي، تعرفوني انا واش من بلاصه، جيبوا لي خوتي التليفون برك نمدوا للناس، ما تجيبوا والو، القش ديوه، حاجة اخرى ديوها الله يسهل، القش برك، تليفون برك خوتي، موي محروقة عليه. والله يا خوتي ها موراي معكم محروق السيد. عليه. أو ولد عمو. ديروا مزية خاوتي، اللي يلقاه يجيبو، بارك الله فيكم، اللي يلقى التليفون يجيبه لنا، رانا هنا بايتين، اللي يلقاه يجيبه لنا يرحم والديكم، مو والله راهي محروق عليه، والله راهي محروق عليه. به ما والو خويا، جيب. والله جيبوا، ما نشكيو بك ما والو، انا هنا انا خاوه مع بعضنا خويا، جبنا التليفون بارك الله فيك، والله نحتاجو الحوايج اللي فيه و les souvenirs تاعو برك، ربي يعيشك وبارك الله فيك، دير مزية خويا. السلام عليكم جماعه، جيبوا التليفون اخوتي، ها ياسر اخويا كحلوش، جيبوا التليفون حطوا عنده اخويا، ما شفنا ما راينا اخوتي، واحد ما كلنا هو، ها اللي سرقوا له، ها جيبت اخويا، الناس محروقة، قال لك فيه les souvenirs، فيه السيد تاع les photos تاع بن همات، عندهم حوايج فيها l'essentiel، هاو السيد يحكي ولد عمو. جيبوا خويا التليفون عند ياسر كحلوش، ما شفنا ما راينا خوتي، جيبوا التليفون بعتوه ولا جيو حطوه ولا بعتوه مع واحد، l'essentiel ما شفنا ما راينا، جيبوا، صرات غلطه، جيبوا التليفون اخويا حطوه هنا، ما شفنا ما راينا خوتي، حطوا التليفون الوجه ربي بركة خوتي، سما هذه فيها موت، ماشي كيما نقولوها حاجة ولا سما يموت اخوتي، وكما نقولها كنت تشوف الوالدة تاعو برك سما يطيح فيك النص اخوتي، ها انت تشوف ولا ما السلام عليكم خاوتي، حنا رانا جيرانو، ها طفل صاحبي ثاني. والله جينا اليوم transport، والله شفنا كي شفنا même تحوس على التليفون، رانا جينا نحوسو على التليفون، وحنا ما نتفاهموش ناس سكيكدا وما نتفاهمو حتى واحد، قادر من قسنطينه، قادر من معليش ما يجوش قال لي. المهم يا واحد يغلط، واحد صغير، واحد المهم يا خاوتي ردوا لنا التليفون برك، والتليفونات تاع الجماعة صحابو هذوك السماح فيهم، ردوا لنا التليفون تاع السيد iPhone X، هذه هي التليفون تاعو iPhone X، ردوا لنا تليفونو. خوتي ها وحنا نضمنوا بلي ما كان والو، لا دولة لا جا، جيب التليفون اخويا حطوه هنا عند ياسر، فضلت الحكاية بعتوه مع واحد ولا l'essentiel اللي دا خوتي يجيبوا، رحم والديكم، والله فضلت الحكاية هنا، جيبوا التليفون تاع ليمات برك، الاخرين قال لك خويا ما نحوسوش عليهم. والله ما نحوسوا عليهم، جيبوا لنا التليفون. واش ربي يا خوتي، دوك اللي يديها مسكين كدا مقسمطينه ما تفهمش، هو يقول لك ما يجروح المليح والحاير اخوتي، ما تكذبوش على بعض. لاش التليفون نسلكوه فيه، والله نسلكوه فيه، هاي ونضمنوا باللي ما كان والو، لاش ما يبينش روحو يجي يحط التليفون في كاش بلاصة ويعيطوا لنا نجيو نهزو التليفون في السيد، حنا رانا بايتين اليوم هنا، رانا هنا.